Bon, on garde toujours la force à les acides. J'ai un deuxième exercice. On a un exercice donc fait les quatre molécules A, B, C, D. On va classer les acides l'ordre croissant et décroissant de la force des acides. نبدأ بلا première molécule toujours. أنا شيء يهمني le proton acide. نحكي على OH. نحكي على la liaison OH. La liaison, كل ما زادت la polarisation تاع la liaison تزيد la force تاع l'acide. هاد la liaison باش تزيد la polarisation تاعها قلنا في les acides نحكوا على des effets attracteurs moins I ou la moins 1 يزيدوا l'acidité. Bien sûr le moins 1 l'acidité تاع le moins 1 غادي تكون plus importante على l'acidité تاع le moins I. Là on compare au moins I moins 1. ومن بعدك l'acidité نحكوا على une acidité diminue par des effets donneurs plus I ou la plus 1. هادو les effets ينقصوا l'acidité. نجو هنا لهاد لي موليكول A, B, C, D. دونك حنا لا فونكسيون الكول. دونك نحكي على البروتون اسيد تاع الكول. شو l'influence تاع هاد لي سبستيتيون liés بال OH. اسكو هاد لي سبستيتيون augmente la polarisation ولا diminue la polarisation. هنا حاجه الاولى تكومباري لي 4 موليكول. شرا نكومباري شرا نروماركي وانا نقول روماركي بلي في لي 4 موليكول عندي لو سيكل فينيل معناتها عندنا لو ميم سبستيتيون. معناتها الفينيل ما غاديش يكون عنده اون انفلونس بلوتو لو فينيل ماشي هو اللي يعطيني لانفورماسيون شكون لا موليكول بلوز اسيد باسكو عندي الميم سبستيتيون فينيل دونك ماشي هو اللي غادي يمد لي لانفورماسيون شكون لا موليكول لا بلوز اسيد مي اللي يعطيني لانفورماسيون هو لو سبستيتيون اللي راه ليي بالفينيل. اوكي معناتها تكومباري حاجه اللي تتبدل الأ والبي والسي والدي شكون حاجه اللي تتبدل في لي 4 موليكول اللي تتبدل لا ناتور تاع السبستيتيون. هنا عندي ان سبستيتيون اون بوزيسيون بارا سي اوميتيل. هنا اون بوزيسيون بارا NO2 هذا ميثوكسي. هنا عندي نيترو. هنا شا عندي تانت نيترو اون بوزيسيون اورتو. وهنا نيترو. هنا في الحق ندير نيترو اون بوزيسيون ميتا. نديرها في الميتا. نيترو اون بوزيسيون méta. Ok. Orthoparabe méta. Je vais l'influence de le substituant sur les trois positions. Quelle est l'influence de les substituants sur la liaison OH? Ok. Maintenant, quand on compare l'ométhyle, est-ce qu'il y a un effet inductif ou l'effet mésomère à la molécule? Nitro, est-ce qu'il y a un effet inductif ou la mésomère à la molécule? Quand on dit inductif, on dit oxygène. معناتها نحكي اتراكتور. كان نحكي اندكتيف NO2 لازوت اي الاكسجين نحكي افي اتراكتور موان اي بصح شكون اللي يجي قبل نحكوا على الميزومير. الا كاين ميزومير ما نحكيش على اندكتيف. هنا معناتها خصنا نروح نشوف اسكو كاين ليفي ميزومير اسكو كاين ان افي ميزومير اسكو كاين ان سيستيم كونجوغي. نبدا بهاد لا موليكول A. اسكو عندي ان سيستيم كونجوغي توجور نروح قلنا نشوفوا لاتوم دوكسيجين. هنا بيان سور سامبليزون لو دوبلي الاكسجين عنده دو دوبلي نجم يلعب دونور بهاد لو دوبلي ان هنا ليي مع من مع السيغما وليي مع البي. معناتها كاين لو سيستيم كونجوغي ان سيغما بي باسكو قلنا كاين 4 بي سيغما بي ان سيغما بي ان بي كاز فاكونت سيغما بي وعندنا دوبلي ان سيغما بي معناتها دوبلي سيغما كاز فاكونت معناتها 4 سيستيم كونجوغي. وهنايا لاتوم لو دوبلي تاع لاتوم دوكسيجين نجم يلعب لو رول تاع دونور بور لا سيغما بيان سور اي لا دوبل تمد هاد لو كاب. معناتها الاوميتيل شي نجم يدير دونور افي كي داير دونور بور لو سيكل بور لو غروبمون فينيل. كي نقولوا دونور معناتها افي بلس ام افي ميزومير دونور. اوكي هذا بور الاوميتيل. Le NO2, quelle est l'influence de NO2 sur ces molécules? NO2, باش نعرف la nature تاع NO2 قلنا خصنا نديفلوبي la structure تاع NO2 باش نشوف le déplacement تاع les électrons. NO2 قلنا عنده un atome d'azote chargé positivement lié بun oxygène, deux oxygènes, واحد chargé négativement, واحد neutre. Donc هذه la forme تاع NO2. OK. هنا دوبليزون هنا OH. حكيت على الان او 2 قلنا كي يكون عندنا ان او 2 الان او 2 يجي توجور ان رول تاع ان اتراكتور معناتها يدي لي زيليكترون معناتها يدي لي زيليكترون. نحكوا على هذا لو سيستيم كونجوغي هذا بي هذه سيغما
مع من؟ مع هاد لا بي. ما نديش هاد السيغما بي سيغما سيغما نو، ندي بي سيغما بي. والاكسجين يلعب لو رول تاع ان اتراكتور، معناتها لا دوبل تمد لا سيغما و لا دوبل تمد الاكسجين. اوكي، معناتها الان او 2 يدير ان ايفي موان ام ايفي كي داير ميزومير اتراكتور. الحاجه الاولى نجم كومباري ا بي سي دي، هنا او ميتيل، هنا نيترو، هنا نيترو، هنا نيترو. اوكي، هنا نيترو، هنا نيترو، هنا نيترو، هنا او ميتيل. معناتها هنا اتراكتور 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 دونور. معناتها نجم الحاجه اللي لانفورماسيون نجم نقول نخرجها من هذا لو كلاسمون، نقول باللي شكون لا موليكول بلوز اسيد ولا موان اسيد، نقول باللي الا اللي فيها الطونور هي الموان اسيد. معناتها كنكلاسيهم هنا نحكي على ا هي موان اسيد، ومن بعدك هنا شكون يجي البي سي والدي. هنا مازال ما كلاسيتش هادو. حاجه لانفورماسيون اللي خرجتها من لا ناتور تاع لو غروبمون اوميتيل ولا نيترو ميتوكسي ولا نيترو. الحاجه الاولى نجم نقول باللي الا هو الموان اسيد باسكو فيه ان ايفي دونور تاع الاوميتيل، ايفي دونور بلس ام. اوكي، بقات دروك ما بين هاد لي 3 موليكول بي و سي و دي شكون لا موليكول بلس اسيد. هنايا نحكو على مام غروبمون نيترو نيترو نيترو. دونك ما نجموش نحكو على الانفلونس تاع ليفي. معناتها في لي 3 موليكول عندي ان ايفي، هنا اش عندنا؟ هنا ايفي موان ام، هنا بلس ام. اوكي، دونك على بها هادو بلس اسيد. كي يكون عندنا هنا لو ميم غروبمون لي 3 موليكول، باش نعرفوا لا موليكول اسيد خصنا نديرو؟ خصنا نديرو ليتود تاع هاد لو غروبمون سور لا باز كونجوغي. كيفاه سور لا باز كونجوغي؟ انا شا عندي ان اسيد، عندي ان اسيد نقولوا هذا اون بارا سبستيتوي او اش كي ليبيري ان بروتون شي يمثل هذه لا فورم اسيد، عطيني اون باز كونجوغي او موان. ليبوبليزون عطيني لا باز كونجوغي plus H+. Donc il libère le proton en solution, bien sûr, il compte en solution. NO2. حنا شتنا قلنا باللي effet attracteur augmente la polarisation. بصح نجم étudier l'effet attracteur sur la force تاع une base conjuguée. L'effet تاع هذا sur la base conjuguée. انا شنقول نجم نقول كتبت لا رياكسيون acide est plus fort. هذا يكون plus fort. وين تا هذا يكون plus fort؟ إلا كان totalement dissocié. معناتها لا فلاش تكون في لو سونس ديريكت. معناتها كي ندير اسيد اون سوليسيون نلقاه سو سيت فورم، نلقاه سو لا فورم نقولوا إلا كان عندي AH ان اسيد plus fort، إلا نلقاه سو لا فورم de A- plus H+. معناتها لا فلاش تكون في لو سونس 1. اوكي، هذه لا فورم بريبونديرونت. على هذه ان اسيد فابل elle est partiellement dissocié. معناتها نلقاه في هذا لو سونس، معناتها نلقاه سو لا فورم دو AH. لا غراند كونتيتي فابلمون dissocié معناتها نلقاه سو لا فورم دو AH، ما نلقاه سو فورم دو A- et H+. totalement dissocié, un acide est plus fort ou un acide fort est totalement dissocié معناتها نلقاه sous forme d'une base conjuguée et d'ion H+. OK؟ انا شنو راح ندير؟ في هذا لو كا كي يكون عندنا لو ميم سبستيتيون نيترو شنو راح نشوف l'influence تاع هذا لو غروبمون نيترو sur la force تاع la base تاع هذا. معناتها l'influence تاع هذا sur la force تاع la base. إلا كان هذا diminue la force تاع هذه la base، معناتها لا بروتوناسيون غادي تكون ديفيسيل. الا كانت هذه فابل هذا يديميني لا فورس تاع هذه، معناتها لا بروتوناسيون غادي تكون ديفيسيل، ولو سونس هذا غادي يكون ديفيسيل. معناتها نحكوا على ان اسيد دي فور. معناتها الا كان هذا فابل هذا غادي يكون فور، معناتها السونس 1، معناتها امبوسيبل باش يكون عندي لو سونس انديريكت. والا كان هذا لو غروبمون اللي راه هنايا اوغمونت لا فورس تاع هذا تاع لا باز تولي فورت، معناتها كي نقول باز فورت
لا شارج غادي تكون لوكاليزي في لاتوم دوكسيجين. وين كانت لا شارج لوكاليزي معناتها هذا غادي فاسيلمون يفيكسي دي بروتون. الا كان فاسيلمون يفيكسي دي بروتون معناتها لا فورس بريبونديرونت غادي تكون هذه، غادي نلقى سو فورم دو ا اش. وهنا نقولوا لاسيد اي فابل معناتها على حسب لا ناتور تاع لا باز. الا كانت لا باز فورت لاسيد غادي يكون فابل، وإلا كانت لا باز فابل لاسيد غادي يكون فور. معناتها نشوف لانفلونس تاع الجروبمون نيترو سور لا باز كونجوغي. انا شفت لي 3 موليكول، قلنا هامل لي 3 موليكول عندي لو ميم سبستيتيون. معناتها جو في étudier la nature, je vais étudier l'influence du groupement nitro sur la base conjuguée des 3 molécules. هنايا خصني نفوت على les formes limites ولا les formes limites de résonance. معناتها انا عندي نرسم لي موليكول، عندي 3 موليكول. هاي لا موليكول بي. La molécule B, قلنا فيها OH en position nitro. هذه la molécule B. La molécule C. Donc هاد l'étude كنت نديرها تاع لي فورم ميزومير ونكومباري لي باز. كي تكون عندنا لو ميم سبستيتيون لي ميم موليكول مي لا بوزيسيون تاع السبستيتيون تتبدل. عندنا ان افي ميزومير بروفوكي بار لو ان او 2 مي لا بوزيسيون تاع الان او 2 ولا تاع هذاك لو سبستيتيون تتبدل. كي تتبدل هنا بسيف عليك باش تكومباري لاسيديتي خصك تفوت على لي فورم ميزومير. هنا او اش ما نجمش نطرونشي ديريكتومون اونتر لي 3 موليكول وين راهي لا باز لا لاسيد لو بلو فور. انا نقول هنا ان نو هنا نقولوا سي. وين راه سي؟ راه في الاورتو. و ا بي سي و دي راه في الميتا. نديرها هنا ولا هنا سي كيف كيف. Donc, on compare les 3 molécules, 3 acides. On a la première étape pour comparer les bases. Maintenant, on a les protons. Comparer les bases. Les bases conjuguées. On a un proton, H+. Et j'obtiens les formes en moins. Un en plus. En moins. هنا باش نعرف قلنا لاسيد لو بلو فور اونتر هذا نروح نكومباري لي باز كونجوغي. قلنا لي بروتون نكومباري لي باز كونجوغي. كل ما زادت لا فورس على لا باز تنقص لا فورس تاع لاسيد، وإلا نقصت لا فورس تاع لا باز تزيد لا فورس تاع لاسيد العكس. اوكي معناتها نكومباري لي باز كونجوغي. باش نكومباري لي باز كونجوغي خصني نفوت على لي فورم ليميت دو ريزونانس. نشوف l'influence تاع هاد لي substituants nitro sur la base conjuguée. هنا قلنا la base le substituant nitro c'est un substituant attracteur, يدير -1 معناتها يدي les électrons تاع الcycle. On obtient cette forme. معناتها هنا on obtient un en moins. وهنا je vais créer une charge positive. هنا عندي دوبليزون، هنا دوبليزون، هنا بومبا. ومن بعد لا دوبليزون تجي هنا غادي نخرج في هاد لا فورم. هنا تولي عندي une charge positive هنا، وهنا une دوبليزون، هنا une دوبليزون، هنا groupement نيترو. نزيد la doublison تجي هنا la charge positive هنا bien ça
on obtient cette forme. On a bien sûr plus, en moins, en moins. On va ندير le dernier déplacement. Les électrons تاع هاد l'oxygène يعاودوا بلاصتهم. هنا bien sûr كاين double هنا double هنا double يجوا هنا et la double تمد لهاد la liaison et on obtient la molécule de départ en moins. Ok, on est quand même à la première molécule. هذوما les formes limites de résonance à la première molécule. Le même travail pour cette molécule. Donc je fais l'influence le couplement nitro toujours il a un rôle d'un attracteur. Maintenant la double liaison de la sigma et la double de l'oxygène. On obtient cette forme. En moins, on a une charge positive maintenant. En moins, on va toujours la double de la sigma. On obtient cette forme. Plus la double avec la double de la sigma. En plus on a double liaison n en moins. Et enfin on a la molécule du départ double le sigma ou la double liaison de la sigma et on obtient la molécule. Bien sûr, double liaison quaternaire, une double liaison quaternaire. On obtient ça. Cette molécule du départ. Maintenant la dernière molécule. نكمل système conjugué pi mettre la sigma la double mettre l'oxygène, on obtient ça. On a plus la double de la sigma, on obtient ça. Et la forme limite de résonance, la charge positive tient la double de la sigma, on obtient cette forme de résonance. On va nouer la molécule de départ doublée pour la sigma et la double pour cette liaison, on obtient la molécule de départ. Doublé là. Un au moins. Non, on a double liaison parce que هذا هو اللي يمد ما شاء الله. Bon, quand comparer les formes limites, comparer les formes limites, on a les bases conjuguées. Tu vois l'oxygène chargé négativement, on a les bases conjuguées. J'ai comparer les formes limites. Ou j'ai amené les formes limites. Amener la forme limite où la charge positive proche de l'atome d'oxygène qui met la forme.
فهمني هاد لا فورم هنا لا شارج بوزيتيف راهي بروش لاتوم دوكسيجين كنكومباري كاع لي فورم وين تكون لا شارج بوزيتيف بروش لاتوم دوكسيجين في هاد لا فورم كومباري تاع هاد لي فورم ليميت دو ريزونانس لا شارج بوزيتيف وين تكون بروش لاتوم دوكسيجين في هاد لا فورم كاينه اون سول ليزون ما بين لا شارج بوزيتيف و لا شارج نيجاتيف هنايا وين تكون لا شارج بوزيتيف بروش لاتوم دوكسيجين كاين هاد لا فورم ما كاش هاد لو كا ولا هاد لو كا كاين هاد لا فورم معناتها كاين دو ليزون اونتر لا شارج بوزيتيف و لا شارج نيجاتيف ولا كاين هادي تاين دو ليزون اونتر لا شارج بوزيتيف و شارج نيجاتيف ندي هادي وحده منهم ندي وحده بيان سور معناتها لا شارج بوزيتيف و لا شارج نيجاتيف تاع لا باز كونجوغي كنكومباري هاد لي 3 فورم entre les trois formes la base la plus forte voilà la base la plus forte la base la plus forte هي هادي علاه باسكو هنا une charge positive proche de l'atome d'oxygène une charge positive proche de l'atome d'oxygène هاد la charge positive شنو تنجم دير هاد la charge positive diminue la densité électronique de l'atome d'oxygène معناتها كي تكون une charge positive proche de l'atome d'oxygène diminue la densité électronique de l'atome d'oxygène معناتها la base غادي يلقى ديفيكولتي باش يفيكسي دي بروتون باسكو غادي هذيك لا شارج بوزيتيف تنقص لا فورس تاع لا باز الوغ هنايا كنكومباري هاد لي دو كا مع هاد لو كا هنا لا شارج بوزيتيف راه شويه بعيده على لاتوم دوكسيجين معناتها كنكومباري لي 3 باز هذه هي لا باز لا بلو فورت باسكو هاد لا شارج بوزيتيف ما غاديش تنقص لا دونسيتي تاع لاتوم دوكسيجين في هاد لو كا كيما هاد لي كا هاد لي دو كا لا شارج بوزيتيف راهي بروش لاتوم دوكسيجين معناتها غادي تكون لا باز هذه هي لا باز لا بلو فورت وهادو غادي يكونوا لي دو باز يكونوا بلو فابل على هادي كي نقولوا هادي باز بلو فورت معناتها لاسيد كيفاه يكون نحكي على ا بي سي دي باز بلو فورت لاسيد بلو فابل معناتها باز بلو فورت معناتها اسيد بلو فابل اوكي معناتها كنعاود نولي لو كلاسمون لو كلاسمون تاع مقبلات قلنا الأ هو البلو فابل باغ إفي بلس 1 ومن بعد شكون يجي موراه قلنا اونتر لي 3 اسيد البلو فابل هو الدي اونتر الأ و بي اونتر البي و السي و الدي دي هو البلو فابل باسكو لا باز تاعه اي بلو فور معناتها شكون يجي هنا يجي دي ومن بعد شكون بقات ما بين البي و السي البي و السي اونتر البي و السي دونك الدي و الأ هما البلو فابل دونك بقات ما بين البي والسي ما بين البي والسي قلنا شتنا لا ناتور تاع لو غروبمون ميزومير نيترو دونك لو نيترو يدير ان افي ميزومير هذاك ليفي ميزومير راك تشوفوا يديميني لا فورس تاع لا باز ولا ينقص لا فورس تاع لا باز يزيد لا فورس تاع لاسيد وكنكومباري هاد لي دو فورم حنا رانا نشوفوا لا شارج بوزيتيف هنا راهي بروش لاتوم دوكسيجين بون ليزون هنا تي بروش لاتوم دوكسيجين بون ليزون معناتها لي فورم ليميت ما يعطونيش دي انفورماسيون على شكون بلوز اسيد اونتر البي و السي هنا شنو نروحو نديرو معناتها ليفي ميزومير ما يعطوني هنا ليفي ميزومير ما عطانيش اون انفورماسيون على شكون لا باز لا بلو فورت هنا شنو نروحو نحكو على ليفي اندكتيف باسكو كي نحكي على غروبمون نيترو هذا لو غروبمون نيترو يدير ان افي ميزومير اتراكتور مي اون ميم طون يدير ان افي اندكتيف يدير اون بولاريزاسيون معناتها نحكو على افي ميزومير بلوز امبورطون اوكي بصح كي تكون ايغاليتي هنايا ميم افي ميزومير ميم ناتور تاع ليفي ميزومير اونتر هاد لي دو موليكول نروحو نكومبارو لي زيفي اندكتيف اوكي باسكو هنا ليفي ميزومير عندهم ميم افي ميزومير لانفلونس تاع ليفي ميزومير بلوتو على لاسيديتي اي الميم انفلونس عندنا الميم انفلونس اوكي باسكو لا شارج بوزيتيف تكريات جوست اكوتي لاتوم دوكسيجين هنايا نروحو ليفي اندكتيف كي نحكي افي اندكتيف نحكو على لا ليزون كي نحكو على اندكتيف افي اندكتيف نقولوا لا ديستانس ولا نقولوا لا ديستانس تاع لو غروبمون هذا افي اندكتيف شي يدير كوم افي اندكتيف نيترو يدير ان افي موان اي هذا النيترو شي يدير افي موان اي اتراكتور باسكو ريش اون اوكسيجين فيه دو اوكسيجين و ريش اون الكترون فيه دو اوكسيجين اي ان اتوم دازوت معناتها يدير ان اتراكتور كنحكو اندكتيف وكي نحكو اندكتيف اتراكتور اونتر هذا وهذا شكون اللي غادي يكون افي اندكتيف تاعه بلوز امبورطون سي ولا البي بيان سور سي علاه باسكو سي لو غروبمون نيترو غادي يكون بروش او اتش باسكو ليفي اندكتيف قلنا كل ما كان لو سبستيتيون الكترونيغاتيف بروش
لا ليزون تزيد لا بولاريزاسيون معناتها الانفلونس تاع هذا تاع النيترو هنايا غادي يكون بلوز امبورطون على الانفلونس تاع النيترو هنايا ونحكوا على هاد لا موليكول هادي سي بلوز اسيد على البي. اوكي نعاود كي يكونوا عندنا دي موليكول نحكوا على ايفي ميزومير كي ندير لي فورم ليميت نكومباري لي باز نروماركي لا بوزيسيون تاع هاد لا شارج بوزيتيف لي فورم ليميت نحوس على لا فورم ليميت وين تكون لا شارج بوزيتيف بروش لوكسيجين تاع لا باز. اوكي هاد لا شارج بوزيتيف قلنا ديمينيو ديمينيو لا فورس تاع لا باز ولا نقصت لا فورس تاع لا باز تزيد لاسيديتي تاع لا موليكول دو ديبار. هذه هنايا كي درت هاد لي فورم ميزومير نجمت قلعت لو دي سي لا موليكول لا بلو بازيك باسكو لانفلونس تاع لا شارج بوزيتيف غادي يكون ناقص راهي بعيد على الاكسجين. دونك كي نقولوا باز بلو فورت لاسيد غادي يكون بلو فابل. هنا لقيت ان بروبليم لي فورم ليميت ما عطاونيش دي انفورماسيون باسكو عندي لا ميم شارج بوزيتيف لا ميم بوزيسيون. دونك هنايا نفوتو من ليفي ميزومير باسكو ليفي ميزومير ما يعطيليش دي انفورماسيون على لا باز على لاسيد لو بلو فور ولا لا باز لا بلو فورت. هنا نروحو نولو ليفي اندكتيف نولو ليفي اندكتيف ونشوفو لا ناتور تاع لو سبستيتيون كل ما كان بروش لا ليزون او اش تزيد لا بولاريزاسيون. وهنايا كون كومباري سي مع البي نيترو كي يكون في الميتا الانفلونس تاعه غادي يكون بلوز امبورطون على كي يكون في البارا. وهنا نقولوا سي بلوز اسيد على البي معناتها لو كلاسمون فينال نقولوا سي بلوز اسيد على البي والبي بلوز اسيد على الدي والدي بلوز اسيد على الأ. اوكي هذا الكلاسمون فينال.